شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم بلعب ماينكرافت. شلون صار شي وياي؟ سويت هذا السحر قبل لا يطلع لي فد شي غريب يختفي عندي، والله العظيم قسما بالله. لكن تفاحة جوعان. شنو هذا شباب؟ شنو هاي؟ بلش الشجرات، بلش شوي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا بجاوب. شو تريد مني؟ شو تريد؟ ممكن اريد اعرف منك شو تريد؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شو تريد؟ بس اريد اعرف. هذا كل شيء عاد يراقبني، شكو ما بعرف. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما خايف يابا. شنو طلع لي فد شي غريب. بسم الله، يا الله يا الله. ها. با. اريد اعرف ممكن منك شو بتريد؟ ما اختفى. اركض اركض اركض. والله ما اضرب الماينكرافت الا مسحه. شباب اتمنى منكم لحد يجرب هذا السحر، يخوف والله العظيم، يخوف سحر. شغل النار، اروح اضرب عليه. بسم الله. هذا شو يريد مني؟ شو بتريد يا هيرو براين؟ لن سويت هذا السحر، لن سويت هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. قسما بالله اختفى، والله اختفى. هاي جاي يصير عندي والله يخوف. اختفى. راح ادور عليه. وينه؟ مو؟ اعوذ بسم الله. ايوه والله شباب هناك كان يختفي، كان هنا واقف. بسم الله شباب، مع السلامة. انا راح اطفي التصوير، اترخص لان هذا ماينكرافت مسكونة طلعت. انا عرفت والله العظيم مسكونة، مسكونة، ما حد مصدق بيها. يا رب تصدقون بيها. يخوف والله، يخوف ماينكرافت. طلعت مسكونة شباب. فأتمنى منكم منكم أريد لازم تخبرون العالم. شباب مع السلامة. الخوف لعبة ما راح أطلع.